ضجت مواقع التواصل الاجتماعي بزفات ابنة الأسرة المالكة في السعودية الأميرة حصة، وتصدرت كلمات الزفات ترند على وسائل التواصل الاجتماعي. وفي التفاصيل، احتفلت الأسرة المالكة في السعودية بعقد قران الأمير حصة بن سلمان بن عبد العزيز على الأمير فهد بن سعد بن عبد الله بن تركي آل سعود. وحضرت الفنانة السورية أصالة نصري والفنان العراقي ماجد المهندس حفل الزفاف، وفق ما بدا من صور تداولتها إحدى الصفحات على وسائل التواصل الاجتماعي. كما وانتشرت صور عديدة ومقاطع فيديو عبر منصات التواصل الاجتماعي تظهر أجواء السعادة والفرح التي رافقت حفل عقد القران الذي أقامه الأمير سلطان بن سلمان بن عبد العزيز وإخوانه. الفنانة أصالة وماجد المهندس لم يكونا الوحيدان اللذان حضرا حفل الزفاف، فأيضا تواجدت الفنانة أحلام التي باركت بدورها للأميرة حصة بزواجها الميمون. ونشرت أحلام الشامسي صورة للأميرة حصة في عمر صغير ووالدها الملك سلمان يبتسم لها، وعلقت عليها قائلة: ألف مبروك للغالية، قلب القلب، الأميرة الأخت، الحبيبة الصديقة، أميرتنا الغالية، الأميرة حصة بن سلمان بن عبد العزيز على الأمير فهد بن سعد بن عبد الله بن تركي آل سعود. ربي يبارك لهم ويتمم عليهم ويجمع بينهم في خير. ادعوا لها فهي أجمل من عرفت، وفي مخلصة محبة كريمة صديقة المساكين. وقدمت أحلام الشامسي أغنية بصوتها أهدتها للأميرة حصة، وكذلك فعلت الفنانة السورية أصالة نصري التي سحرت السامعين بصوتها الجميل وبكلمات أغنيتها. وسرعان ما بدأ رواد مواقع التواصل الاجتماعي بتداول كلمات أغنية أصالة نصري وأحلام الشامسي نظرا لتأثرهم بها ولإعجابهم الشديد بمضمون الكلمات وبصوت وأداء كل من أصالة نصري وأحلام الشامسي.